ان شاء الله دي بوزيشننا بس دي لو في سؤالات في العمل برضه فهي بس من بيت بوزيشنها بس المرتفع ولا حاجي الرحمن والرفيع والبوزيشن بين عثمان ولي عبد الرحمن محمد ريان ولي عبد الغفار تريد بوزيشن وهي بس السيد حماد ولي سيد الابرار والكلام بوزيشن حفظكي طلحه ولي جميل خان حماد فنازلك محمد ريان ولي عبد الغفار طلحه ولي جميل خان طلحه تصل كسر بس فنازلك من دي بوزيشنها بس وناس ولدي شاهدني كذا حياة ولدي مدني محمد حمزة ولدي زاهد فريس بوزيشن فنازلك حامد الهشام ولدي شمس العارفين فريس بوزيشن محمد ريان ولدي على الزيت لكن نازلين فين هم ضروري كلاس تيجاج القرآن إذا كنت نازلين محمد كيف ولد مولانا محمد زيد أول بوزيشن بلع السري اليزار ولدي حاجي الرحمن عبد الرحمن ولدي إسحاق فنازلك فين بوزيشن بس عبد الرحمن فين بوزيشن محمد خزيفة ولد محمد وهاب فين بوزيشن نازلكي مجتبى ولدي فامان الله فين بوزيشن بس نازلكي أبو بكر ولدي فريد الله مجتبى سلامك يا شيخ فين بوزيشن يوشع ولدي ديار ده فقالتك دي منور مشغولين ولا ولدي رسالة بس بوزيشن بس أول فين بوزيشن بكي طلال عبد الرحمن ولدي أنجيب فين بوزيشن بس لما شو بالقابل اللي تقول قابل مش اللي كده ما شاء الله ده سلم ده وطلال سلم ايه طلال عبد الرحمن ولدي أنجيب أفنان ولدي عطاء الرحمن ذو القرنين باچا ولدي نظام itu betul betul itu sebab saya هلا يا شيخ حسن الترتيب محمد ريان ولدي عبد الغفار حمزة خان ولدي فرويز مرتضى ولدي حاج الرحمن دي دون حسن اخلاق وصلت مستر مدينة مش معنا